بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. مرحبا بكم متابعي الكرام. الوصفة متاع اليوم هي للسعال اللي بالبلغم، يعني الكحة اللي بالبلغم. تاخذ رطل عسل وتحطه على نار هادية، وتحط فيه شوية لبان عربي وشوية مستكة، وتقعد تحرك حتى يذوبوا، وبعد نحيهم على النار. وتاخذ الحبة السوداء والحلبة وزنجبيل يابس وفلفل أكحل، يتلحاو مع بعضهم مليح، ويتحطوا مع العسل واللبان اللي عملناهم، ويتعجنوا مليح مع بعضهم، وتاكل منهم على الريق. وكي تجي ترقد ووقت اللي تهيج عليك الكحة تزيد تعاود تاكل منهم. والماكلة اللي تجي معاهم هي الروز مفلفل باش ينفع. طبرة بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.